كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، تكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو كما كنت تشوفوا. سي مي زاشا تاع لي اكسسوار كيلكو سوا اكسسوار بيجو ولا اكسسوار بور شوفو. De toute façon, tout ce qui est accessoire. J'ai acheté à deux magasins في عبد المهيدي. Le premier magasin c'est Ilyes Bijoux المعروف. شريت عنده باسكو كان داير des promotions. Et le deuxième magasin, c'est un nouveau magasin, il est tout nouveau. Je pense une semaine, 10 jours maximum. C'est un magasin, Le Petit Prince. À la place d'un magasin, les cartons, le magasin qui fait coin. Un grand magasin, il fait coin. Les cartons, à sa place. Donc, on va كاش شريت ان شاء الله تعجبكم لا فيديو هكا vous aurez une idée على إلياس بيجو. كان داير دو بروموسيون. لا بروميير بروموسيون كان دايرها سي كوم توت لي بروموسيون اللي يديرهم سي لي بوكل دوري ا 400 دينار 40000 يولوا 250 دينار 25000 مي que les boucles à 400 dinars et les bracelets moins 50%, c'est-à-dire le carnet de bracelet 500 dinars تشريه 250. alors دوك نوريكم كاع لي بوكل اللي شريتهم واللي كانوا بروموسيون اللي ما كانوش. نبدا لكم هذا لو بروميير البري تاعه نبدا لكم. شوفوا كي شباب لي في انا عجبني بزاف لا كولور تاعه شباب بزاف. بلاستيك هذا يجي غاية البحر. انا شفت لا بلاج شفت الصيف شفت كل شيء. الوغ لو بري تاعها كيما تشوفوا لي فيه 400 دينار و صدق خلصته 250 دينار. كاين دوت كولور مي هاد لا كولور انا اللي عجبتني بزاف. هذا بور لي بوكل الاولى. لي دوزيام ثاني مشيت شفت الصيف وشفت لا بلاج وشفت فاكونس. سي هذا نوريكم هذا تاع يقولها هذه ودعه سي صا تاع ودعه. لو بري تاعه ثاني 400 دينار شريته 250. نقول لكم يجي من بعد هكا باش تشوفوا شباب بزاف دوري. مالوغوزمون كو ما يقعدوش سي نورمال بس مي انا جو بروفيت باسكو ماشي غالي 250 فوتي به ليتي سيتيغ الصيف ومن بعد معليش. هذا بور لي دوزيام بوكل. ابخي تاني هذا ما شريتهش بروموسيون باسكو 300 دينار مي عجبوني 300 دينار. هاهما لي بخي هاهما شوفوا كي شابين لي فيه نوريكم هكا. هنا لي بري تاعه سي 300 دينار شابي بزاف. نوريكم هكا دو لوان عجبوني انا سانسيرمون. ثاني الاخرين هادو ما شريتهمش بروموسيون باسكو لي بري تاعهم كان سان لو بزاف. البري تاعهم 500 دينار. وفات انا ما شريتهمش شريتهم على جال هادو ما شريتهمش بكو عاولي فيه سقمها خاف طبقها. هانا شوفوا كي شباب انا شتي قطعي على هذا الودعه تاع دوري. شوفوا كي شابه نقرب لكم وشريتها على هذه تاني. شوفوا كي شابين. ابخي هادو معنيش زياده. لو بري تاعهم سي 500 دينار 50000 كانوا بعد باش تشوفوهم كاع. اي دروك بور لي بوكل بور لي براسلي سمحولي البراسلي قلت لكم تشريه مواتي بري 50%. هذا البري تاعه كان 400 دينار انا شريته 200 دينار. هنا البري نوريكم كي شباب مان دو فاطمه الخامسه كيما نقولوا حنا مان. شوف كي شباب بيان سور غادي اشاك فوا نديرهم نحطكم في الانستغرام تشوفوهم. هذا عجبني
جاي جولد روز ماشي دوري لي في بور سافوار. انا عجبني كيما قلت لكم. حاول لو بري 400 دينار وانا شريته. نوريكم ماده فاطمه كي شابه فيها لي بيير اي تو. وانا شريته لي في 200 دينار. مبغاش يدير فوكس. المهم الي بو صراحه كاع شابين. دايوغ صراحه ما يقعدولاش هذا مبغاش يتحل. فوالا ثاني لو بري باش نوريلكم سي 400 دينار كما كتشوفوا. وانا شريته مي هذا الي بلو رافيني. الاخر ما فيه لي بيير لي والو مي شباب. شوفوا لا الموتيف تاعه كي شباب شابه بزاف لي في. كي تجي تاع تو لي جور حاجه شابه. لو ديرني ارتيكل شريته من عند إلياس بيجو. هادي شان دو بيي ولا شان دو شيفي كيما تبغوا تسموها. هادي شريتها 400 دينار لي في مي هادي ماشي بروموسيون باسكو شان دو بيي ماشي بوكو دوري. ندحها لكم تشوفوها لي شابه. انا جادور فيغ لا شين. الوغ هادو هما كاع الصوالح اللي شريتهم عند إلياس بيجو. دوك نوريكم لو دوزيام ماغازان شريت عليه. بور لو دوزيام ماغازان شريت عليه هاد الميني ساك بور فيات. عجبني لو بري تاعه سي 500 دينار 50000 ومن الداخل جاي ترونسبارون. من الداخل داين فيه اون شين و دو بير تاع مساسيك تاع الشعر. كاع جايين ليكورن كاع الموتيف ليكورن مي شابين بزاف. انا عجبوني اي اوسي عجبها بنتي باسكو وريتها لها عجبها فرحت به. اللي كان باغيه دير تشي لبنتها ولا تشي لانياس تاعها ولا بوغ ان كادو بوغ فيات انيفرسير ولا باش ماشي غالي 500 دينار ولا كي درتي لها ان كادو. انا عجبني و سورتو هاد لاشين جايه شابه هكا ولو موتيف شباب ليكورن. وبغيت نقول لكم التيكيت كاس ما عطانيش لو بري راني سيغ منه 50000 500 دينار مي ما عطانيش تيكيت كاس. هذا الاخرين مانيش عاقله من لو بري مي هذا راني عاقله عليه. هما هادو لي بانس الوالا تاع ليكورن وهادو لي دوزيام. هادو غير تشدو الاخر تلم مي هذا يشد لك. هذا هو بور لو بروميير ارتيكل. الشيء الثاني هادو كيما كتشوفوا سي دي اكستنسيون دي ستيل. شريت انا 10 باسكو 10 يجوني بيان ما يجونيش كبار. كاين 10 حتى جو بونس 13 عنده ولو بري تاعهم سي 300 دينار. كاين دو مارك وانا عجبني هاد المارك 300 دينار. ثاني بور لي شوفو عجبوني فيو شريت من عند إلياس هذا لاشين دي بيوي وشريت عنده لي بول دوري عجبوني. تاني هادو شابين. هادو شريتهم 25000 دينار. هادو جو سوي سيغ من البري مي كاين جو سوي با سيغ من البري. هادو سي 25000 دوك نوريلكم كيف جو شابين. انا عجبني بوكو بلوس هذا تاع ليطوال دو مير كي شابين. تشوفوا لي في شباب بزاف. الوغ 25000 لي دو. وكاين تاني ان اوتر موديل اللي هذا تاني عجبني بزاف. تاني هذا 25000 شي شباب. شوفوا سي غبي ديري في الشعر بو صاي. هذا ما نقول لكم. تاني شريت لها هادي بروس لي شوفو عليها باسكو دي فوا تبغي تمشط شعرها وانا صدق ما نخليهاش تمشط باسكو ما تضر روحها باش ترتاحها. عرفت لها وحده هكا غير خفيفه باش ما تضرش روحها. نوريها لكم شابه بزاف. شوفوا هي صغيره على حساب يدها وعلى حسابها. شريتها هذه 400 دينار عجبتني وفيها تاني شان سي جوغ ان جوي
المهم تلبس وتلعب. شريتها لها 400 دينار، عجبتني بزاف انا لي فيه. الوغ ثاني شريت هاد اتاش شوفو، شريته 15000 دينار. نوريكم هكا بتشوفوا غايه 150 دينار 15000. هو ما كاين لي بروموسيون لي فيه، هو ما داش غير بروموسيون. انا هذا هبني، هذا شتا هبني. يجي واحد ديري غير في جهه وحده تاع جي ارجون لي في باش تعرفوا. انا شتا عجبني بزاف بزاف بزاف. لو بري تاعه سوا 30000 سوا 25000، مانيش عاقله لو بري، مي نورمالمون il ne dépasse pas le 30300 دينار. هذا هو عجبني بزاف. شوف كي شباب، سييت لي فيه اكسترا شباب بزاف ليبرو هاد لو ستيل كيما انا نقول لكم. روحوا عنده بليزيور موديل، عنده في الدوري، عنده في ارجون. عجبني باسكو شريت واحد اخر ثاني، سي بور سا بدلت. شريت واحد شارجي واحد خفيف. المهم إلي بو، نوريكم إلي بو. شوف كي شباب، تقدري ديريه تو لي جور كوم تقدري ديريه في سواغي. نوريكم شريت الثاني لو دوزيام، عندها في الارجون لي فيه وعندها في الدور، يعني نقول لكم باش تعرفوا. عندها في الارجون. هذا الاخر فيه غير وحده، ديري غير ديري ودن تقعد خاويه، ودن ديري هذا لا، هذا ديري في ودن هكا، ودن الاخرى ديري هذا صغير. هذا تاني جو بونس 25000 ولا 30000 باسكو ما عنديش تيكيت كاس، مانيش عاقله على لي بري. تالمون لي بري قعدت صدق تالمون لي شفتهم كاع قعدت نقراهم. لا سي مي كوميم نورمالمون ماشي ماكسيموم 300 دينار، ماكسيموم 30000. نوريكم كي يجي دو بخي. ها كي يجي شباب، هادي شغل طوب شباب بزاف صراحه شابين. عجبني هذا تاني اتاش شوفو جولد روز، عجبني. باغ كونط هذا اللي ان بو شير. الاخر قلت لكم 15000، هذا جو بونس 300 دينار ولا 350 يا 30000 يا 35000. المهم شباب بزاف. بروبليم ما كانش ما عندهاش تيكيت كاس. جو بريفير انا ماغازان يعطيني تيكيت كاس او ما هكا نعقل على لي بري. شباب بزاف يا مالا نوريكم هكا شباب بزاف. جولد روز شايف الدوري، مي انا بريفير جولد روز على الدوري. دروك لي زيلاستيك بور ما في و بور موا، مي بوكو بلوس بور ما في. هادو 100 دينار، هادو فيهم 200 دينار. ما على باليش نخليهم لها للعيد، نخاف بروبليم، نخاف مابقاش دوموندي شابين العيد، ولا نديرهم لها ومن بعد نعاود نشوف لها العيد. باسكو مالوغوزمون صباح العيد صايحطو الناس شرات، تخاف ما يعاودوش يجيبوا للعيد. توت فاصون عجبوني 100 دينار. تاني هذا تاني عجبني، هذا 7000 7000 سيتير 75 7000. شوف هادي تطير تندير لها لاكول. تاني لبنتي ندير لها كت شوفال. هادو تاني عجبوني 100 دينار. باغ كونط هذا ما فيش جو بونس فيه 3 ما فيش 2 فيه 3 شباب. هاك تشوفوا فيه 3 فيه 1 2 3 3 تاع لي زيلاستيك. معليش تاني 100 دينار شباب بزاف. حنا وقتنا ما كانوش هاد الصوالح بزاف مش كيما هما. وانا عليا شريت واحد سامبل باسكو جو فولي فيغ هكا تاع هادوك الزواق تو. بعد قلت لا انا ما نحملهمش شهرين، جو بريفير واحد سامبل. هذا سي 50 دينار 5000. ابخي عجبني جوغ فولار باش الصيف، شغل هكا جوغ كوم لي جيتون هكا طاقي شعرك وديري هاتي فولار كتوقي بيه. انا يعجبوني هاد التريك كيما لي جيتون كيما تسمى تكون هكا. نوريكم هكا من فوق يجي. شريته 250 دينار. فوالا عندها بليزيور موتيف، عندها لي موتيف غير شابين غير تاع الصيف
بور لي في لي يبغوا يديروا دي فولا هكا في الصيف، سيرتو ملي تكوني هكا في البحر خارجه من البحر وشعرك ماكش يكون طالع السما ماشي بيان كوافي، منها الى هذا على مود، ومنها كما حنا نقولوا ارونجي تكوافي شعرك. هذه هي لا كولور لي روز، غير تبان بالكم اوتر. هذه سي دو روز فيشيا، جو بونس تبان لكم ريحه الروج مي سي دو روز فيشيا. المهم عنده بليزيور موديل بليزيور موتيف avec toutes les couleurs اللي في خاطرك. هادو هما الصواح اللي شريتهم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم، وان شاء الله او مو تكونوا عندكم هكا اون ايدي سورتو بور لي مامون هكا، باسكو انا توجور جو بونس على لي مامون باسكو مالوغوزمون ما عادش كاين بوكو تشوا pour les accessoires cheveux pour les filles. هذا ما كان. avant de vous quitter نقول لكم لي filles ما تنساوش si vous aimez هاد la vidéo ما تنساوش لي filles abonnez à ma chaîne, ديروا لي جيم، ديروا لي كومونتير، et surtout parce que بزاف راهم يشوفوا لا فيديو تاعي مي sont pas abonnés، c'est-à-dire معليش هكا ابونو وكليكوا على لا كلوش باش تجيكم c'est-à-dire لي نوتيفيكاسيون ملي تكون عندي نوفيل فيديو توصلكم باللي درت نوفيل فيديو. وهذا ما كان نقول لكم تهلاو في رواحكم، وتهلاو في الناس اللي تبغوهم، وتهلاو في الناس اللي تساليكم، وباي باي.